سيدنا على محمد الصلوات. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وأنعم وأكرم وأجزل على روح سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا وطبيبنا وطبيب جروحنا خير الورى نور الهدى بدر الدجى شمس الضحى وقائدنا وزعيمنا وقرة أعيننا وقوة ظهرنا وشفيعنا وشفيع يوم جزانا عند ربنا ومولانا محمد سيد العالم حضرة محمد الصلوات الذي شرحت له بالقرآن العظيم صدرا ورفعت له في الدارين منزلة وقدرا أفضل من مشى على الأرض بحلة الحمراء وأكرم من توشح عليه بالبردة الخضراء وقد تكفلت يا مولانا لمن يصلي ويسلم عليه بكل واحدة عشرا يا لالي يا لالي يا لالي يا لالي سيد العالم رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي شرفت به قاعا وتربا التراب لا يهشم له عظما ولا يبلى والدود لا يأكل منه لحما ولا يؤذي له شعرا بل يقوم من مقامه صلى الله تعالى عليه وسلم كاملا مكملا مكحلا آمان سيدنا العالم محمد الصلوات أغض من الورد الطري وعطرا ويسجد ويبكي في سجوده فيقول يا راحم الرحماء ارحم أمتي الضعفاء فيقول الله سبحانه تبارك وتعالى مرحبا مرحبا بك يا حبيبي يا محمد والسلامات لأشفعك من أمتك حتى تحب فترضى فينادي عند مرقد الشريف اللطيف النظيف أمتي أمتي مرتين أشرف يا عالم محمد الصلوات لا تخافوا ولا تحزنوا فلكم السعادة الدائمة ولكم البشرى
ابدأوا مولود نبيكم بالصلوات، صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. وجل وبارك وانعم على الحبيب السعيد احمد محمد الذي في العالم رسول الصلاه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا محمد سلام عليك. سيدي على محمد الصلوات. أشرقت بدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح السرور. آه يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. عرضك الصافي المبرد ولدنا يوم النشور. عطر اللهم قبره الشريف بالتعظيم والتحية، واغفر لنا ذنوبنا والآثام. ابدأوا مولود نبيكم بالصلوات، صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما.